اذا لو اخذنا example 9 1 بعطيني 50 horse power، horse power كم وات؟ قديش ال horse power؟ 746 واط، 746 واط او 0.746 كيلو وات. هذا محرك 50 horse power، يعني حوالي قديش تقريبا 35 كيلو وات محركة. ال voltage تبعه او ال rated voltage تبعه 250 فولت، طبعا هذا DC. السرعة تبعته N او N 1200 RPM. وهو DC shunt motor. ايش يعني shunt motor؟ عم نحكي عمالنا عن ال excitation، عن ال field excitation، معناها اذا هذا DC shunt motor معناها ال connection تبعته راح تكون بالشكل التالي. هلا هو هون معطيني حاطط in series معاه ال field هذا فيه له resistor، لانه هو له طبيعة resistor، وفي resistor خارجية احنا لانه حاطينها هون، بس بظن مش بعرف، ما اظنش رح يغيرها. مثبتها على 50، اظن مثبتها على 50 اوم. تمام. اذا هاي كلها هون مثبتة على 50 اوم. نسالكم سؤال، ليش هو حاطط مقاومة متغيرة ومقاومة ثانية in series معها؟ عشان يخفف، يتحكم، عشان يتحكم يغير ال field current. اذا انا بدي اغير ال field current او اغير ال excitation انا بقدر اغير واحدة منهم، حتى هي المفروض انه تكون هذه هاي المقاومة in series، لان هاي هي المقاومة الداخلية تبعت ال coil. يعني هذا هون هي المقاومة الداخلية تبعت ال coil، وهي مقاومة خارجية، هذه هون external، هدول internal. مجموع هدول المقاومتين 50 اوم، واحنا ال voltage هون 250 فولت. هلا هو كمان معطيني قيمة RA، قيمة RA 0.06 ohms. ايش RA؟ المقاومة لمين؟ لل armature. هذه هون لاحظوا قديش قيمتها صغيرة. كل ما زادت ال power rating تبعت المحرك شو بنتوقع المقاومة هاي تصير؟ قل. كل ما زادت ال rating وصار محرك اكبر رح الاقي الاسلاك شو صار فيها بالداخل؟ اكبر، فمقاومتها شو بصير فيها؟ اقل. وهون احنا L مهملين L. ليش مهملين L؟ لانه بايش احنا مهتمين؟ اي conditions احنا مهتمين فيها؟ خلص بيصير ثابت. شو اسمها؟ ايش اسمها هاي ال conditions؟ Steady state، احنا مهتمين بال steady state، ما مهتمين بال transient، ما مهتمين كيف بتحول من مكان لمكان، مهتمين. فاحنا عمليا LA ما اعطاني اياها، انا مش مهتم فيها هون في LA في ال inductance. عندي 0.06. هلا المطلوب اني اطلع سرعة المحرك، بدي اطلع السرعة لما ال current يكون 100 امبير، 200 امبير، و300 امبير. يعني بدي الاقي N، مطلوب اني الاقي قيمة N السرعة لما يكون ال current IA بيساوي، او ال current الكلي، هذا ال current الكلي 100 امبير. هذا هون I 100 امبير، او لما يكون 200 امبير، لما يكون 300 امبير. ايش تتوقعوا بصير بال torque لما يكون ارتفع ال current؟ بزيد. بزيد، مش قلنا ايش ال torque بيساوي؟ K في IA في phi. Phi احنا رح نثبتها خلال كل التجربة هاي، رح نثبت phi، وراح نخلي هذه هون phi ثابتة. هلا خلينا نسال السؤال، ال current هذا وين راح يتوزع؟ راح يتوزع على ال inductor وعلى جزء منه راح يروح هون وجزء منه راح يروح هون، مزبوط؟ قديش ال current راح يروح هون؟ حسب المقاومة. قديش المقاومة قيمتها؟ اللي هي 50 اوم، وانا قديش حاطط هون voltage؟ 250. اذا قديش I field؟ قديش ال field current؟ 250 على قديش؟ 50. بس طب ال inductor، كويس، سؤال ال inductor، ليش ما باخذ inductor بعين الاعتبار؟ 50 زائد قيمة ال inductor باعتبار هاي القيمة، لانه خلص steady state، لانه عندي DC هون. في البداية ال inductor راح ياخذ وقت حتى ازيد ال current فيه، بس بعد فترة ايش راح يصير ال inductor؟ كانه ايش؟ كانه short circuit. ماشي، واضحة هاي النقطة مهمة. لان عندي لو شوف، لو انا عندي هون، لو جبت انا circuit زي هيك وفتحت هذا، هون كان عندي switch مفتوح، عندي هون مقاومة وعندي هون inductor، مش هيك؟ الا مرت عليكم هاي الدائرة. ماشي؟ وفي البداية كان ال current هون I L of 0 يساوي 0، يعني بدينا من 0 current. باللحظة اللي بسكر فيها ال switch قديش ال current راح يبدا؟ من اي قيمة؟ راح يبدا من 0، راح يضل يزيد، مش هيك؟ وين راح يوصل ال current في النهاية؟ قديش قيمته في النهاية بعد فترة طويلة جدا من الزمن؟ حيثبت على قيمة، ايش القيمة اللي راح يثبت عليها؟ اللي V على R، مش هيك؟ I infinity بيساوي V على R. طب وال inductor؟ صار short circuit. قديش راح يصير ال voltage عبر ال inductor بعد فترة طويلة جدا؟ zero. ماشي، واضحة هاي يا مصطفى؟ هذا بهمني بس لما يكون ال current بيتغير di على dt، بس ال voltage عبر ال inductor بيساوي zero لما يكون di على dt zero، مش بعد فترة طويلة ال current راح يبطل يتغير؟ اذا يعني كانه ال inductor بس ببين عليه voltage امتى؟ لما يكون ال current يتغير. لما ال current constant يوصل constant في النهاية قديش بيكون ال voltage عبر ال inductor؟ zero. فبتصير الدائرة هاي كانها ايش؟ كانه بس فيها resistor. هلا لو رديت مرة ثانية فتحت هذا وسكرت switch ثاني من هون، ايش في البداية راح يصير؟ راح يبدا شوي شوي ينزل ال current ويفرغ، مش هيك؟ بس في النهاية راح تصير ال current zero. اذا ال inductor مهم بس ك transient. ايش الفرق بين transient و steady state؟ steady state يعني لما بوصل عندي الثبات، transient لما يكون في عندي تغيرات. اذا احنا هون خلص بنهمل قيمة ال A، يعني ال field هذه على فكرة مش ال A، هذه هون ال field، ال F اختصار لايش؟ وهذه R field، وهاي R external، هاي خارجية احنا حطيناها. ليش حطيناها؟ عشان اقدر اغير اتحكم بقيمة ال field. اذا اول شيء عندي راح اطرح من هذا ال current قديش؟ 5 امبير. وين بدهم يروحوا ال 5 امبير هدول؟ هون. الباقي وين راح يروح؟ اذا I A شو بتساوي؟ هذه هون غلط، مش I A، 95. اذا I A بالحالة هاي بتساوي 100 ناقص 5 بتساوي 95 امبير، و I A بالحالة هاي بتساوي 200 ناقص 5 195 امبير، وبالحاله الثالثة I A بتساوي 290 95 امبير. ماشي، واضح؟ اذا هاي اول شيء عملناه، طرحنا ال current اللي بمر هون وضل عندي ال current اللي بمر في الجزء هذاك. هذا الجزء الاول من السؤال، راح نكمل حل السؤال المرة الجاية.